مفاجأة القرن العشرين، المغرب غيدي كاس العالم وافريقيا كاملة غتخرج تحتفل معاه ان شاء الله، وغتكون صدمة للإعلام العالمي والافريقي. وهذا الكلام اللي كنقوله متأكد منه بإحصائيات. المنتخب المغربي منتخب عالمي غيدي كاس العالم باللعب ولعب نقي، والفيفا براسها مصلحتها يدي المغرب كاس العالم، وغتكون صدمة للإعلام الجزائري والإفريقي. والجزائر قال لك كتدخل باش تكشف الحقيقة وراء الكواليس. وراء الكواليس شنو كاين؟ وراء الكواليس، وراء الكواليس كاين الكرة واللعب الزوين والتكوين، تكوين اللعابة. المغرب راه أكثر من 15 عام هو كيكون في اللعابة باش كيوجد منتخب قوي باش ينافس على كاس العالم. ويعني نتمناو الفرق كاملين يوليو تنافسوا باش تكشفوا الحقيقة بالخدمة. خصكم تخدموا وتنافسوا مع المغرب بالخدمة واللعب مزيان ونتعاندوا في كرة القدم، يعني جميع المنتخبات العالم نتعاندوا، وإن شاء الله ما يكون غير النجاح. والمنتخب المغربي غيدي كاس العالم وغتكون صدمة لإفريقيا وصدمة للعالم، الإعلام العالمي والإعلام الإفريقي والجزائري تا هو غيقول لك الجزائر تتدخل لكشف الحقيقة وراء الكواليس، ولكن المغرب غادي بخطة ثابتة باش يدي كاس العالم إن شاء الله. والمغاربة كاملين غيفرحوا بكاس العالم، حيت المغاربة يستحقوا يفرحوا بكاس العالم. ومحمد وهبي مدرب كبير، وإن شاء الله نتمنوا النجاح إن شاء الله للمغرب، وديما مغرب. وتحياتي اخوتي، فيديو جديد.